والآن وقفة مع فقرة بي 6 الصحية نتعرف فيها على أبرز 6 أسباب لتأخر الدورة الشهرية. نتابع. شركة المواساة للخدمات الطبية تفتح عهدا جديدا من الثقة والاهتمام. مستشفى المواساة بالرياض مخرج 9. المواساة خبرة تنبض بالثقة. عند تأخر موعد الدورة الشهرية أول سبب يخطر في بال السيدات هو الحمل، في حين يوضح الأطباء وجود مجموعة كبيرة من العوامل التي تؤثر في انتظام الدورة الشهرية، هذه أهمها: الرياضة المجهدة، بعض حالات إصرار الفتيات على إنقاص الوزن توصل إلى مرحلة اسمها القهم العصبي، تعاني من انقطاع تام بالدورة الشهرية. النحافة الزايدة، لأنه حتى تحدث الدورة مفروض أنه الشحم يكون واصل لمرحلة 15% من كمية الجسم الكلية، فإذا كان في نحالة شديدة فممكن أنه ما يصير عنا طمس. مشاكل بالغدة النخامية وعلى رأسها المبيض متعدد الكيسات، حيث يحدث زيادة في إفراز هرمون ال LH أكثر من ال FSH، وبالتالي عدم انتظام إباضة على مستوى المبيض. يعتبر السعال المزمن إحدى الشكاوي الأكثر شيوعاً التي يعرضها الناس على الأطباء. طبعا له أسباب عديدة، لكن عادة ما يزول السعال المزمن عندما يزول السبب الرئيسي الذي أدى إليه، ويعتبر احتقان الأنف أو سيلان الأنف ووجود صفير في الرئتين وضيق التنفس من أبرز علاماته. للمزيد ينضم إلينا في الاستديو دكتور أيمن بدر كريم، استشاري أمراض صدرية واضطرابات النوم. صباح الخير يا دكتور. صباح النور. متى نقول عن أن السعال أصبح مزمن؟ بعد قديش؟ نعم، على حسب التعريف الطبي أنه بعد 8 أسابيع متواصلة. بس احنا حقيقة في الممارسة المهنية ما ننتظر إلى 8 أسابيع، ولكن التعريف الطبي يقول كذا، لأنه في خلال 8 أسابيع من السعال المزمن تتأثر حياة الإنسان كثير، ويضطر أنه يفقد ساعات من نومه بسبب السعال المزمن، لأنه احنا بنتكلم على مشكلة منتشرة كثير، قد تصل حقيقة في بعض الدراسات إلى 40% من بعض الناس حتى غير المدخنين، فما بالك بالمدخنين. ولكن طبعا بالنسبة لمدى انتشارها أحيانا يعني في بعض الدراسات بينت أن 3% في المجتمع، 10% في المجتمع، احنا ناخذها تقريبا 25% ك يعني معدل متوسط، فهي يعني 1 من كل 4. احنا بنتكلم على مشكلة منتشرة، انه سعال مزمن إلى أكثر من 8 أسابيع متواصلة، هذه يعني ما هي لعبة تعتبر. نعم صح. طب إيش تكون أسباب السعال المزمن؟ الأسباب كثيرة حقيقة، وهي حقيقة يعني أنا مهم جدا النقطة هذه، لأنه المشكلة في علاج السعال المزمن بالنسبة لكثير من الأطباء غير المتخصصين إنهم يعالجوا الأعراض، يعني يعالجوا عرض السعال. أنت عندك سعال، هذه دواء كحة كويس، هذا مضاد حيوي كويس، ويحاول بقدر الإمكان يجرب أكثر من دواء ويغفل عن السبب الرئيسي للسعال. احنا نعرف إنه السعال أسبابه كثيرة، أهمها مثل ما ذكر التقرير إنه على سبيل المثال التهابات الأنف والجيوب الأنفية المزمنة، والبوست نيزل ديسشارج احنا نسميها، اللي هي تنقيط الإفرازات حقت الأنف على البلعوم بشكل متواصل وبشكل مزمن. على المدى الطويل تنزل على الشعب الهوائية، يتأثر الحلق، فيجد الإنسان أنه كل شوية ثانية يضطر أنه يتنحنح زي كده على سبيل المثال، أو أنه يحاول بقدر الإمكان يكح علشان يطلع البلغم، لكن حقيقة الله يكرمكم يعني ما يكون في بلغم واضح، لكن السعال عادة يكون جاف، فهذا واحد من الأسباب الكبيرة. فلذلك طبيب الأنف والأذن في هذه الأمور يساعدنا كثير، هذا واحد. الشيء الثاني ما ننسى كمان مشكلة الربو المزمن، الربو الشعبي، اللي هو تتأثر في الشعب الهوائية بالتهابات مزمنة تضطر الإنسان إنه يعني تعرضه للالتهابات الفيروسية أو العدوى الفيروسية والبكتيرية، على سبيل المثال إنه تتهيج الشعب الهوائية بشكل أكبر. فحساسية الصدر بشكل عام من المشاكل المزمنة. كذلك ارتجاع معدة، عصارة المعدة، هذه مشكلة منتشرة كثيرة، قد تصل إلى تقريبا 70% من بعض الناس في بعض المجتمعات.
وعلى المدى الطويل بدون علاج تتسبب في تهيج الشعب الهوائية، وحتى عصارة المعدة أحيانا خلال فترة الليل تصل إلى الحلق، فبالتالي يجد الإنسان صعوبة في أحيانا يجد أنه شرقة أثناء وسط الليل، وصعوبة في الهضم وارتجاع وكتمة وصفير في الصدر، فمشكلاتها متعددة حقيقة. فإحنا نلجأ إلى علاج الأسباب وليس فقط الأعراض. حقيقة أنا واحد من الناس كطبيب متخصص في الأمراض الصدرية ما أكتب شرابات كحة ولا أكتب أدوية السعال كثير اللي هي الشرابات، أنا بتكلم لأنه نعالج الأسباب إحنا حقيقة. طب دكتور، ذكرت أنه علاج المشكلة تعالج طبعا موضوع السعال بالعلاج المشكلة الأساسية. نعم. في بعض المشاكل مزمنة زي الربو مثلا، هذا مرض صحيح. مزمن كلامك ما مزبوط. يتعالج. طيب كيف نوقف السعال؟ لا، هو طبعا يتعالج على المدى الطويل حقيقة، لأنه هذه مشكلة أخرى. كلامك صحيح، لأنه كثير من الأطباء غير المتخصصين ما يستطيعون أن يتحكموا في أعراض الربو الشعبي على المدى الطويل، مع أنه عندنا يعني علاجات فعالة جدا وتستطيع أنها تتحكم في الربو. أي نعم، الربو حقيقة يعني مرض يمكن التحكم في أعراضه بمنتهى السهولة. يعني المهم طبعا في البداية أنه نشخص الربو ونتأكد من العوامل اللي هي تهيج الشعب الهوائي على المدى الطويل ونعالجها، ولكن نستطيع أن نتحكم في الربو بالعلاجات المتوفرة. نعم. طيب إيش الأعراض اللي كمان ممكن تترافق مع السعال المزمن غير اللي هي الكحة؟ هل الكحة هي تكون مثلا هذيك اللي بتجي يعني بشكل مستمر وفيها شوية حكة على يعني في الحلق؟ نعم هي نعم هذه؟ نعم بالضبط. هذه حقيقة كثير من الناس يقول أنا يا دكتور عندي شيء لاصق في حلقي هنا، أنا أشعر بشعور غريب وشعور مزعج في خلف الحلق، ويضطر إنه يكح كل شوية أو يسعل. فبالتالي هذه واحدة من الأشياء اللي كنا بنتكلم عنها، فهذا سبب رئيسي للمشكلة. كذلك لا ننسى أنه التدخين ما يساعد على علاج السعال المزمن. كثير من الناس يقول لك يا دكتور أنا أصبت بالتهاب فيروسي، وهذه على فكرة سبب رئيسي للمشكلات اللي احنا بنواجهها، إنه الإنسان يصاب بالتهاب فيروسي أو بكتيري وتكون عنده قابلية للتحسس في الشعب الهوائي أو في الأنف الجيوب الأنفية، ويستمر في التدخين، فتجد إنه السعال يستمر فترات طويلة، ويقول أنا دكتور ما استطعت إنه السعال هذا يروح، لأنه هو بيستمر بالتدخين وتهييج الأغشية المخاطية للأنف والجيوب الأنفية والشعب الهوائية. طب دكتور، في بعض الناس يصابوا مثلا بإنفلونزا أو يصابوا بنزلة برد، نعم. وبعدها يستمر السعال بدون توقف، يكون أساسه النزلة، بس إحنا نتكلم عن سعال بدون أي سابق نزلات برد، بدون مرض أساسي في البداية يعني. نعم، نتكلم مثلا على سبيل المثال اللي هو الالتهاب الشعب الهوائية الساد المزمن اللي احنا نسميه COPD، اللي هو له علاقة بمضاعفات التدخين وبعض الأمراض. هذا ما له علاقة بنزلات البرد؟ مو شرط، ولكن طبعا بعد نزلات البرد بشكل عام والالتهابات الفيروسية تتفاقم الأعراض وتتأثر طبعا المشكلة أكثر وأكثر. ولكن بشكل عام كلامك صحيح، إنه على سبيل على سنوات الإنسان ممكن يكون عنده سعال مزمن بشكل عام، والله يكرمك يطلع بلغم بشكل كبير. وكذلك هناك مشكلة أخرى في الصدرية اللي هي توسع الشعب الهوائية المزمن اللي احنا نسميه برونكياكتسز، يعني بمعنى آخر إنه هناك مشكلة في جزء من الصدر أو من الرئتين، بدأ يخرب وبدأ يجمع بلغم على المدى الطويل. يضطر الإنسان إنه بصورة عامة دائما يحاول يخرج البلغم يتخلص منه على السبب. فحقيقة الفكرة كلها إنه هناك أسباب متعددة كثير. بالنسبة للعلاج احنا نحاول بقدر الإمكان نعالج الأسباب، الأسباب الواضحة طبعا. بشكل عام نحتاج أشعة صدر، أحيانا أشعة للأنف والجيوب الأنفية، أحيانا طبيب الأنف والأذن يساعدنا في هذه المشكلة خاصة بالنسبة لارتجاع المعدة. طبيب الجهاز الهضمي أحيانا نضطر نسوي منظار عشان نتأكد من مشكلة الارتجاع. صحيح. ولكن بشكل عام الأدوية تكون عدة أدوية في نفس الوقت. بمعنى آخر إذا كان أنا عندي حساسية للشعب الهوائية وحساسية في الأنف، فأنا أعطي بعض العلاجات اللي هي تثبط من حساسية والتهابات الأنف والجيوب الأنفية بالإضافة للصدر. إذا كان والله الإنسان عنده فعلا مشكلة واضحة بالنسبة للارتجاع، لابد إنه أنا أعالجها مباشرة عشان نقدر نكسب الوقت، لأنه بعض العلاجات هذه يحتاج إلى وقت طويل حتى تستطيع أنه الإنسان يستجيب إليها على المدى الطويل. نعم أكيد. طبعا أنا أود أن نشكرك على وجودك معنا في الاستوديو. كان معنا الدكتور أيمن بدر كريم، استشاري أمراض صدرية واضطرابات النوم. يعطيك العافية دكتور.